السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا بدخول سي ام بانك للحلبه. وقال ان انا قلت قبل كده ان ما بفكرش في سيس رولينز، لكن الاسبوعين اللي فاتوا ما كنتش بفكر في حاجه غير سيس رولينز. كده كده هنتقابل تاني يا سيس رولينز في الحلبه انا وانت، وانا تجاهلت فعلا سيس رولينز زمان، لكن هو دلوقتي يعتبر فشل سي ام بانك. سيس رولينز هو الفشل بتاع سي ام بانك، وانا مستعد دلوقتي ادي لك درس في المصارعه يا رولينز. ادخل دلوقتي وانا ادي لك الدرس ده ببلاش. اخر واحد عمل معايا كده هو درو ماكنتاير. فيا سيس، هل انت اقوى من درو؟ فشفنا دخول سيس رولينز من الجماهير، وبيقول ان انا حبيت ادخل من وسط الجماهير علشان اشوف هم باصين لك ازاي من وجهه نظرهم، لكن برضو في نفس الوقت لقيت اني لسه كلامي صح. سي ام بانك قال له كويس انك داخل من الجمهور علشان ده المكان اللي انت بتنتمي له وهو كمشاهد. فسيس رولينز قال انا بحب ان انا ادخل وسط الجماهير وبحب الناس دي، لان الناس دي عندها لحظات في راس المنيا اكتر منك انت يا بانك. شفنا سي ام بانك وسيس رولينز الاثنين مسكوا في بعض وبداوا يضربوا في بعض، والحكام دخلوا يفصلوا ما بينهم لحد ما فصلوا ما بينهم في الاخر بالعافيه. سي ام بانك ضد سيس رولينز في رويال رامبل، انا اتمناها بصراحه. ماتش هيكون كويس وقدامهم شهر ونص يبنوا العداوه بشكل كبير، فانا مستني حاجه زي كده. بعد كده نشوف خلف الكواليس الجاجمنت داي. فين بالر بيقول لي ليف مورجان والجاجمنت داي كلهم انتوا كنتوا فين يوم السبت في ساتردي نايت مين ايفنت؟ كنت محتاجكم وما لقيتش حد جنبي. فليف مورجان قالت له احنا فكرنا ان انت مش محتاج حد جنبك، وخلي بالك من ماتش الليله دي، ماتش التاج تيم، لان الجاجمنت داي ممنوعين ان هم يكونوا في الماتش ده. وراكيل وليف مورجان بيتريقوا، يعني بيقولوا بطريقه ان احنا بنمشي ورا كلامك يا فين بالر، واحنا لو مشينا ورا كلامك هنسمع، يعني هنوصل للفوز اللي احنا عايزينه ونوصل للقمه، فاحنا بنسمع الكلام بتاعك مش اكتر. وطبعا يعني فين بالر متضايق، وفين بالر مش طايق ليف مورجان ولا ليف مورجان طايقاه، وشكلهم يعني هينفصلوا اصلا قريب، لان كلهم بيختلفوا حوالين القائد. واصلا جاجمنت داي من ساعه ما بدا وهو فكرته انه ما فيش قائد ما بينهم، لكن مؤخرا فين بالر عايز يبقى قائد عليهم بالعافيه. بعد كده نشوف خلف الكواليس سيس رولينز بيقول لادم بيرس انا عايز ماتش ضد سي ام بانك. فادم بيرس قال له انتوا لو سبتوني بس 10 دقائق وتهدوا هشوف شغلي واعرف انا هعمل ايه. المهم جه درو ماكنتاير لسيس رولينز وقال له انت قلت لي قبل كده اني ما اسمعش كلام البلاد لاين وما اثقش فيهم، وانا فعلا عملت كده، ان انا مش بثق في رومان رينز ولا عيلته كلها. فسيس رولينز قال له مش معنى كده ان احنا اصحاب انا وانت يا درو، يعني اي نعم احنا متفقين او متفقين في شيء مشترك، لكن احنا مش صحاب. انا حجمت رومان رينز وكان معايا ساعتها جنبي سامي زين وجاي اوسو، وانا بحترمهم، لكن مش بحترمك انت يا درو، وسيبني اروح انهي على سي ام بانك اللي انت ما عرفتش تنهي عليه. فالاثنين تحسوا ان هم بدلوا العداوات بتاعتهم. سيس رولينز كان بيلاعب البلاد لاين زمان، ودرو ماكنتاير كان بيلاعب سي ام بانك، فالاثنين بدلوا. سيس رولينز هيلاعب بانك، ودرو ماكنتاير ماشي ورا البلاد لاين. هل ممكن نشوفهم هما الاثنين بيلعبوا بعض في المستقبل تاني؟ ما نعرفش لحد دلوقتي هل ممكن يحصل ولا لا، بس هما الاثنين دلوقتي يعني ايه في طرق بعيد عن بعض لحد الان. بعد كده نروح لماتش على لقب القارات ما بين البطل برون بريكر ضد لودفيك كايزر. شفنا طول الماتش لودفيك كايزر بيحاول يركز على دراع برون بريكر، وفي النهايه شفنا سبير من برون بريكر على لودفيك كايزر، وقدر ان هو يفوز بالماتش ويحافظ برون بريكر على لقبه. بعد كده نروح خلف الكواليس نيو داي داخلين لاوضه اللبس، فمنعهم ري ميستيريو وقال لهم ان الكل هنا مش طايقكم. فقالوا له حتى انتوا يعني مش كفايه الناس، بس مش مشكله احنا مش عايزين اصلا نشارك اوضه لبس معاكم، ومشوا. فنيو داي محدش طايقهم من ساعه اللي عملوه في بيج اي. بعد كده نشوف اللي حصل بعد ساتردي نايت مين ايفنت لما كيفن اوينز ضرب كودي رودز ورفع الحزام بتاعه، وشفنا كودي رودز بيمشي على نقاله وراح للمستشفى، ودخل تريبل اتش زعق لكيفن اوينز، وشفنا تريبل اتش بيزق كيفن اوينز. طبعا عرضوا اللي حصل بس ما حصلش اي جديد النهارده، هم بس يعني قالوا حاله كودي رودز ايه. ما شفناش كودي ولا كيفن اوينز في العرض الليلادي، ولا حتى تريبل اتش اتكلم. الموضوع كله يعني كيفن وكودي عادي، ما كانش حد عايز يكبر الموضوع، لكن الناس كلها كانت بتتكلم بشكل كبير على ان تريبل اتش لما زق كيفن اوينز، وكلنا عارفين ان تريبل اتش يعني معتزل، فما تحطوش
يعني توقعات عاليه ان ممكن تريبل اتش يرجع في يوم من الايام. بعد كده نشوف برومو من ذا وور ريدرز بيقولوا ان احنا هنروح لحرب الليله دي مع جاجمنت داي، هم المفروض كانوا ينهوا علينا لكن ما عرفوش يعملوا كده، فالليله دي هننتقم منهم وهناخد القاب التاج تيم بتاعتهم. بعد كده نشوف لقاء خلف الكواليس مع ادم بيرس، بيقول ان سيث رولينز هيلاعب سي ام بانك في عرض الرو في نتفليكس يوم 6/1. كنت متوقع ان الموضوع يروح لرويال رامبل، لكن ممكن فعلا يروح لرويال رامبل عادي، يعني مش شرط ان هم يلعبوا بعض في عرض الرو ان دي نهايه عداوتهم، ممكن العداوه تفضل مستمره لحد رويال رامبل، فهنشوف هل هتنتهي فعلا العداوه في عرض الرو ولا هيروحوا لرويال رامبل. المنطقي بيقول ان هم يكملوا الرويال رامبل، لكن هنشوف ايه اللي هيحصل. بعد كده دخلت ليف مورجان ومعاها راكيل رودريجيز ودومينيك ميستيريو للحلبة. شفنا الجمهور مش مخلي دومينيك ميستيريو يقول كلمه وعمالين يعني يعملوا صفرات استهجان عليه. شفنا في الاخر ليف مورجان جابت سماعه ميكروفون وقالت ان هو بيقول ان انا افضل بطله للسيدات في التاريخ، وقالت ان 2024 كانت السنه بتاعتي ومين افضل يقودكم للمستقبل مني. فدخلت ريا ريبلي وقالت ان الموضوع بيني وبينك طال جدا وجه الوقت ان احنا ننهي الموضوع ده. فالموضوع بقى رسمي فعلا، ادم بيرس خلاني المصنفه رقم 1 على اللقب بتاعك يا ليف، فاستمتعي باللقب بتاعك لانك هتخسريه قريب. فكده اعتقد ان هنروح لنهايه العداوه، داخلين عليها خلاص. ليف هتلاعب ريا لاخر مره اعتقد، وهتكون نهايه العداوه ما بينهم، بس ما حددوش امتى بقى، يعني في عرض الرو ولا في رويال رامبل لسه ما حددوش. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع سيث رولينز، ما لحقش يتكلم، شفنا وراه سامي زين جه وضرب درو ماكنتاير، ودرو وسامي مسكوا في بعض والحكام جوهم يفصلوا ما بينهم. كده العداوه لسه مستمره ما بين سامي ودرو، كنا فاكرين ان هي هتنتهي لكن ما انتهتش، فدرو لسه مكمل عداوته مع سامي. طب امتى هيعمل عداوه مع جاي اوسو وجيمي اوسو؟ لو هيطول بالشكل ده مع سامي او هيطول بالشكل ده مع كل واحد فالموضوع هيطول جامد. الا بقى لو شفنا ان سامي اصلا مش طايق درو، وبسبب ان هو هيقف كمان مع جاي وجيمي، فممكن الثلاث عداوات يبقوا يعني في شكل واحد. ممكن نشوفهم الثلاثه بيلعبوا بعض مثلا، او العداوه تنتهي بسرعه، يعني ممكن نشوف ايه اللي يحصل الفتره الجايه. لكن العداوه بين سامي ودرو لسه مستمره، وده برضو بيفصلوا اللي حصل ما بين كيفن وكودي لما كيفن ضرب كودي، لان كان المفروض سامي زين لو انتهى عداوته مع درو ماكنتاير كان هيعمل عداوه مع كيفن اوينز، اللي اصلا قال ان انا رايح لسامي زين والدور جاي عليه. لكن طالما كيفن وكودي لسه عداوتهم ما خلصتش، فبالتالي لازم سامي ودرو عداوتهم ما تخلصش هي كمان. بعد كده نشوف خلف الكواليس ذا ميز بيقول لي ذا فاينل تيستمنت، انا فخور ان انا اشتغلت معاكم، بس كده كل واحد هيروح لحاله وهشوف طريقي. فجه كارين كروس وقال له انت شفت اللي عملوه وايت 6 في سكارلت وبول إلرينج، الموضوع ده ما انتهاش ومش هينتهي الا لما انا اقول انه انتهى. انت هتلاعب الاسبوع الجاي يا ميز، هتلاعب ديكستر لوميس وانت مدين لنا فتقدر تعمل كده. مشي ذا ميز عشان يروح يتكلم مع ادم بيرس، فبيسالوا كارين كروس تفتكر هيقدر يعمل كده فعلا؟ فقال لهم بصراحه ما اعرفش، بس احنا هنفضل نختبر الوايتس، وذا ميز هيتعلم درس ان هو لما يتعامل مع الشيطان ما يجريش منه. وذا ميز يعني يتورط في حرب هي اكبر منه بكتير ما بين اتنين يعني فرقتين ظلاميتين، وهو اصلا يعني في النص ضعيف ما بينهم، فخليه يتعلم الدرس بتاعه ان هو يبقى يقلب بعد كده على اصحابه. بعد كده نروح لماتش ثلاثي في مسابقه لقب القارات للسيدات ما بين كايدن كارتر ضد راكيل رودريجيز ضد زوي ستارك. نشوف ماتش كويس بينهم، قدرت في الاخر زوي ستارك ان هي تكسب وتوصل تتاهل لنص النهائي علشان هتقابل في نص النهائي داكوتا كاي. بعد كده نشوف خلف الكواليس الفا اكاديمي، ارتروث بيقول لهم ان انتوا الاعلام بتاعكم شفتوا كويس جدا، ولو بوتش كان بالشكل الجدي ده كنت اتعاملت معاه بشكل تاني. فجه بيت دن وقال له انا قلت لك قبل كده يا ارتروث ما تقولش اسم بوتش ده تاني، وده اخر تحذير ليك. المهم شفنا جه تشاد جيبل وقال لي الفا اكاديمي انتوا دلوقتي بتحاولوا تطوروا من اللي انا بنيته، الموضوع جه ان انا او الوقت جه ان انا انهي عليكم وهبدا بتوزاوا. بعد كده نروح شفنا يعني شيء غريب جدا، دايره حمراء واترسم عليها خط وبس، انتهى على الموضوع على كده. يعني اعتقد ان ده ليه علاقه بوايت 6، لاني لو فاكرين براي وايت كان زمان يعني بيتكلم عن الريد سيركل اللي هي الدايره الحمراء، وفعلا جه بو دالاس بعديه كمل على الطريق ده.
فكانوا ان هم يعملوا دايره حمراء دي عرفت ان هم وايت 6، لكن شطبوا عليها. فهل ده معناه ايه؟ اللي اعرفه واللي كلنا عارفينه ان هم بيحضروا لشيء كبير جدا بعد الخساره اللي خسروها من فاينل تيستمنت علشان ينتقموا منهم في الفتره الجايه. ايه هي اللي هيحصل او ايه اللي هيحصل وايه الحاجات اللي بيحضروها هنتفاجئ مع بعض في الاسابيع الجايه، بس شكل الوايت 6 بيجهزوا لحاجه كبيره يعني. بعد كده شفنا خلف الكواليس لقاء مع نيو داي، ما لحقوش يتكلموا. شفنا بي اف سي وراهم، زوي ستارك بتضرب كايري سين ومشيوا وجوهم دامج كنترول علشان يقفوا مع كايري سين. طب المفروض زوي ستارك ان هي تضرب داكوتا كاي مش كايري سين، لان داكوتا كاي هي اللي هتقابل زوي ستارك في نص نهائي لقب القارات للسيدات. فليه ضربت كايري سين انا ما اعرفش بصراحه، لكن هنشوف ايه اللي هيحصل الاسبوع الجاي. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش على القاب التكتيم ما بين الابطال جاجمنت داي ضد ذا وور ريدرز. شفنا ماتش جامد بينهم. اثناء الماتش شفنا فين بالر بيحاول يشد كرسي علشان يضرب ذا وور ريدرز من غير ما الحكم يشوف، لكن وهو بيشد الكرسي شفنا دخل داميان بريست ماسك الكرسي منه ومش عايز يسيبه له، ودايماً بريست ضرب فين بالر ومن غير ما الحكم يشوف. في نهايه الماتش قدر ذا وور ريدرز يعملوا فينش على فين بالر ويثبتوا، وفازوا ذا وور ريدرز بالقاب التاج تيم. فشفنا القاب تاج تيم او ابطال تاج تيم جداد في عرض الليلادي. وشفنا طبعا دايماً بريست واقف جنب الحلبه، واقف بيسقف وبيضحك على اللي حصل. وانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. اعتقد ان الجاجمنت داي هيتفككوا قريب جدا، لاني كان خلاص يعني بخسارتهم لالقاب التاج تيم بدا ان الموضوع يتفكك تماما. اللي كان مجمعهم اصلا واللي كان مخلي فين بالر قابل الموضوع ان هو معاه تاج تيم مع جي دي ماكدونا، فلما يخسروا التاج تيم بالتالي مش هيبقى في رابط كبير ما بينه وما بين المجموعه دي اللي هو اصلا ما بيقبلش ليف. واعتقد ان الفتره الجايه ليف مورجان هتشمت في فين بالر ان هو خسر اللقب بتاعه، وهتبدا بقى تقول له ان انت اسمع كلامي، انا مش نسمع كلامك، انت معكش اي لقب، انا معايا. ممكن ده نشوفه في الفتره الجايه. المهم عرض الليله دي كان عرض جيد جدا، عجبني بصراحه. بناء لي انا مش عارف اقول بناء لرويال رامبل ولا بناء لرو عرض الرو في نتفليكس. عرض الرو في نتفليكس بصراحه يعني حاسه ان هو تحس انه عرض شهري مش عرض اسبوعي من كتر الماتشات الجامده اللي هتحصل فيه. لكن عرض جيد جدا الليله دي، وتقييمي ليه هو 8 من 10. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. قولوا لي تحت ارائكم في التعليقات وتقييمكم للعرض زي ما متعودين من 1 ل 10. ما تنسوش تشتركوا في القناه لو مش مشتركين، عايزين نوصل ل 13000 مشترك قبل نهايه السنه. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.